سوف أشرح لكم كيف تعمل الكالر جريدينج على برنامج بريمير برو، وسأقدمه لكم بالتفصيل الكامل عبر 3 خطوات رئيسية، بدءا من فتح البرنامج وحتى الوصول إلى نهاية عملية التلوين. سأحرص على شرحه بطريقة مفصلة ومبسطة، وأود أن أذكركم بأمر مهم جدا: لا تنسوا الإجابة على السؤال المطروح على المنتدى. ستتمكنون من مشاهدته على يوتيوب عند الساعة 8 مساء، بالإضافة إلى سؤال آخر سيتم طرحه في الساعة 11 مساء. هيا بنا نبدأ فورا في الشرح العملي حتى لا نطيل الكلام. Let's go! أول خطوة نقوم بها هي الدخول إلى Workspace، ثم اختيار وضع Color. بعد ذلك ستظهر لنا جميع الأدوات الأساسية لتعديل الألوان ضمن هذا الوضع، والتي نحتاج إلى فهم وظائفها جيدا قبل أي تعديل. الخطوة الأولى داخل Color هي النظر إلى Lumetri Scopes، حيث تظهر لنا مجموعة من المقاييس الضرورية لمراقبة الألوان والإضاءة بدقة عالية. يجب الانتباه جيدا إلى أن أي تعديل للأرقام داخل Lumetri Scopes يجب ألا يتجاوز 100 ولا يقل عن 0، وذلك لضمان أن الألوان والإضاءة في الفيديو تبقى متوازنة تماما، ولا تحدث أي مشاكل مثل التشبع الزائد أو فقدان التفاصيل في المشاهد الفاتحة أو المظلمة. هذه الخطوة مهمة جدا لأنها تشكل أساس كل تعديلات الألوان الأخرى، وتجعل العمل أكثر دقة واحترافية. بعد ذلك سننتقل إلى White Balance لاختيار اللون الأبيض الموجود في المشهد بدقة. ضبط White Balance بدقة يضمن أن حرارة الألوان متناسقة مع جميع أجزاء الفيديو، مما يعطي الفيديو مظهرا طبيعيا ومريحا للعين. كما أنه يساعد في تهيئة المشهد للمرحلة التالية، وهي Color Grading، حيث سيتم التحكم في النغمة العامة للفيديو بشكل أكثر فنية. الخطوة التالية هي تعديل Exposure، وسنقوم بزيادتها قليلا بشكل دقيق ومدروس. الهدف هنا هو تجهيز الفيديو للمرحلة التالية، وليس تصحيح الألوان بشكل كامل. ضبط Exposure بعناية يعزز ظهور التفاصيل المخفية في المشاهد المظلمة والفاتحة، ويعطي الفيديو توازنا بين الضوء والظل، مما يجعله أكثر وضوحا واحترافية. بعد ضبط Exposure ننتقل إلى تعديل Contrast. هذه الخاصية أساسية لأنها تضيف الحيوية للفيديو وتبرز التفاصيل بشكل أكبر، كما تمنح الصورة عمقا بصريا وتجعل المشهد أكثر جاذبية. عند تعديل كونتراست يجب الانتباه لعدم الإفراط فيه حتى لا نفقد التفاصيل الدقيقة في الظلال أو الإضاءات. بعد ذلك سنقوم بضبط هايلايتس، أي التحكم في المناطق الأكثر سطوعا داخل المشهد. ضبط هايلايتس بشكل مناسب يساعد على إبراز التفاصيل في الإضاءات القوية ويجعلها متناسقة مع باقي ألوان المشهد، بحيث لا تطغى على العناصر الأخرى في الفيديو. أما بالنسبة إلى الشادوز فسوف نضبطها بحسب طبيعة المشهد والفيديو. يمكن رفعها قليلا لتفتيح الظلال وإظهار تفاصيل إضافية، أو تخفيضها لإضافة العمق والدرجات الداكنة الطبيعية، وهذا يمنح المشهد أبعادا أكثر واقعية ويوازن بين الضوء والظل بشكل متكامل. بعد ذلك سنبدأ بضبط وايتس وبلاكس ضمن إعدادات كولر. يمكن تعديلهما بعناية بحيث تصبح الصورة متوازنة ومتناغمة. الفكرة الأساسية هنا هي الحفاظ على التناسق بين النهايات العليا والدنيا للإضاءة، بحيث لا تصل بلاكس إلى الصفر تماماً، ولا تتجاوز وايتس قيمة 100. الالتزام بهذا التوازن يضمن أن الصورة تبقى جاهزة للمرحلة الإبداعية في كرياتيف، حيث يمكن زيادة هذا الرقم بشكل مدروس لإضافة طابع سينمائي للفيديو، كما نراه في الأفلام الاحترافية، مما يمنح المشهد جاهزية بصرية قوية وجاذبية أكبر. بعد ذلك يمكننا تعديل الشاربنينج وكلاريتي قليلاً. زيادة هذه القيم بشكل معتدل تجعل الصورة أكثر وضوحاً وحيوية، وتبرز التفاصيل الدقيقة في المشهد، خاصة إذا كانت اللقطات تحتوي على عناصر تحتاج إلى إبرازها. التعديل الزائد قد يؤدي إلى ظهور بعض التشويش، لذلك يجب ضبطها بحذر. الخطوة التالية هي التحكم في Vibrance و Saturation. Vibrance تعمل على زيادة تشبع الألوان غير المشبعة بشكل انتقائي، مما يمنح الفيديو حيوية دون إفراط في الألوان القوية بالفعل. Saturation بالمقابل تزيد من تشبع جميع الألوان في المشهد، فتجعل الصورة أكثر قوة ووضوحاً. ضبط هذين الإعدادين بشكل مناسب يمنح الفيديو تأثيراً بصرياً مشابهاً لما نراه في الأفلام الاحترافية، ويجعل الألوان نابضة بالحياة دون مبالغة. بعد ذلك نأتي إلى فينيات. يمكننا البدء في ضبط هذه الخاصية لتحديد المناطق الداكنة حول حواف الصورة، وإضافة تركيز بصري على الجزء المركزي من المشهد. عند تعديل فينيات يمكننا تغيير القيم مثل Amount، وغالباً نضعها بالسالب لإعطاء حواف داكنة طبيعية تجعل مركز الصورة بارزاً. كما يمكن تعديل Midpoint
لتحديد مدى امتداد الظل حول الحواف بدقة، وهذا يعطي الفيديو مظهرا نهائيا احترافيا مع تعزيز العمق وإضافة طابع سينمائي جذاب. بهذه الخطوات نكون قد أتممنا المرحلة المتقدمة من Color Grading، بما يشمل ضبط الإضاءة العليا والدنيا، التباين، الحدة، تشبع الألوان والتركيز البصري، مع الحفاظ على توازن كامل بين جميع عناصر المشهد، مما يجعل الفيديو جاهزا للعرض بمستوى احترافي يشبه مقاطع الأفلام عالية الجودة.